رب العالمين هذه القصيدة للنبي صلى الله عليه وسلم، ولا نقصد بها شعب فرنسا كله، إنما نقصد بها من سب الرسول أو رضي بذلك. قلنا ذكر الرسول ففاضت الأكوان من طيبه وجرى بها فيضان، شبهته بالنيرين فزقزقت بين المجاري تسخر الديدان، سبت رسول الله أحفاد البغاء وتمرغت برجيعها الجرذان، لاثوا بحار العالمين بتهمة من وقعها تتفطر الأكوان، ولغوا لبان العاهرات أجنة وعلى السفاح ترعرع الشبان. قم أيها التاريخ، قم أيها التاريخ واشهد فرية من هولها تتصدع الأركان، قم واستعذ بالله من بهتانهم واشهد فأنت وثيقة وضمان، واسأل فرنسا من أشر مكانة من جنسكم يا أيها الأوثان. مسخ المهيمن جنسكم فتغيرت أذواقكم وتغير الميزان، صرتم ترون المكرمات رذية، صرتم ترون المكرمات رذيلة، ومن الحقيقة يسخر البهتان. أمن الكريم الحر يسخر عاهرا برضاعه تتداول الأحضان، تتناكحون من الأقارب خلسة وبلا أب يتكاثر الأوداء، وبلا أب يتكاثر الولدان. ماكرون يا كلب تمرغ لاهثا بين المزابل أزه الشيطان، تالله لو خصفوا جبينك فرشة وتكونت من وجهك النعلان، ما كنت أهلا أن يسير محمد بك خطوة بل تسلم القدمان، لو صرت جعلا بعد سب المصطفى لتبرأت من جنسها الجعلان، قئتم صديد البهت في إعلامكم فتعفنت من رجسه الأوطان، أقصر وقومك يا زنيم فإنه أزكى العباد المصطفى العدنان، رجل المكارم ربها وربيبها ما مثله قد أنشأ الرحمن، من حول التاريخ بعده طائعا ومضت تسير وراءه الأزمان، قل لي بربك من أعز مكانة من أحمد يا أيها الإنسان، تالله لو وزنوا الخليقة كلها بمحمد ما طاقه الميزان، ما استطاع يحمل حقه، ما استطاع يحمل قدره وحقوقه حتى يثبت جأشه الرحمن. يا أيها الأوغاد مهلا إنني سيف الصوارم سله الديان، رعد القوافي قاهر ومزلزل لا يستقر أمامه البنيان، أنا جاهز في هجوكم وسليقتي من غمدها تتفجر النيران، أنا ثائر لله جل جلاله ولأحمد لا ينتهي الثوران، زلزال شعري هائج فتراكذوا مثل الحمير فإنه البركان، هبت براكين الحمية غيرة وتزلزلت لمحمد البلدان، يا أيها المختار إني عاجز والعالمين وكلنا حيران، ماذا يقول المادحون ولو أتوا صفا يقود جموعهم سحبان، ماذا يقول حليمنا وفصيحنا في من أشاد بشخصه الرحمن، فبخ بخ لك قد بلغت مكانة لا يستطيع خيالها الحسبان، سحب المكارم من ندائك تستقي وببحر جودك تسبح الخلجان، سحب المكارم من ندائك تستقي وببحر جودك تسبح الخلجان، تفديك نفسي والأحبة كلها والوالدين وتفديك الولدان، صلى وسلم ذو الجلال عليك ما هب النسيم ورفت الأجفان، عد خلقه في كل لفظة ذاكر وكما يشاء ويرضه الرحمن.